الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا واحد النوع ديال لي فاكتور كونسيرنو كيفاش نحسبوا لي بورسونتاج ديال واحد مجموعه ديال لي ريبريزونطون. مثلا واحد لي ريبريزونطون ديال واحد الشركه، نشوفوا شكون هو الشخص اللي كيبيع المبيعات اكثر ديال لي برودوي. دونك هاد الشركه كتبيع واحد النوع ديال البرودوي، غادي نشوفوا شنو هو لو ريبريزونطون اللي كيبيع هاد لي برودوي. وخدينا بور شاك اني فيه ثلاثة أربعة ديال لي تريمستر. دونك شفنا التريمستر الأولى غادي نلقاو فيه واحد العدد ديال لي برودوي سافو دير افيك ان بري اللي باع مسيو محمد وأحمد وحسن وطويل. ميم شوز بالنسبة للتريمستر الثانية والثالثة والرابعة. دونك نحاولوا نحسبوا بعدا لي طوطو، ومن بعد نصوبوا هاد لي طوطو نرجعوهم سو فورم ديال لي بورسونتاج، ويمكننا هاد لي بورسونتاج نرجعوهم سو فورم ديال اون كورب او لا يعني ان غراف اون جينيرال، سواء سو فورم ديال كورب او لا دي سيكتور، باش نشوفوا شنو هو الشخص اللي كيقدر يبيع لينا لو برودوي ديالنا اكثر. دونك نحاولوا بعدا نقادوا هاد لا فاكتور افيك دي كولون او افيك بيان سور الكوادرياج. دونك جو سيليكسيون هاد لي 4 سيلول، وغادي نحاولوا نعطيوها واحد فيزيوني بعدا. دونك فيزيوني et après نعطيوها واحد البوردور اي كوم ان arrière بلون. دونك مثلا رومبليساج هاد لا كولور بالخضر، بوردور نخليوه بلو نوار، اي بالنسبه للبوليس هذا نخليوه نورمال وندير اوكي. Et je peux faire نفس l'opération على les autres. Je sélectionne ici, ناخدو الشطابة ديالنا et je reproduis la mise en forme على هاد لا بلاج. ولكن إلا درنا reproduire شنو دار ليا؟ خدا ليا هاد لي 4 سيلول كلهم فيزيوني. دونك فوقاش نحتاجو تصلح هاد reproduire؟ ملي كتكون عندي لا سيلول، يعني درنا لوبيراسيون على اون سيلول نورمال. دونك j'annule et je sélectionne une autre fois. Donc ما بغيتش نسيليكسيوني هاد لا كاز، اذا شنو غندير؟ جو سيليكسيون هاد لا بلاج، جو كليك سور اونتري et je sélectionne هاد لا بلاج سويفونت. et même chose la plage ديال لي pourcentage. et après bouton droit في وسط هاد لا سيليكسيون ونختاروا format de cellule، نبداو بلو remplissage avec cette couleur et bordure contour et l'intérieur en noir et je valide par OK. Voilà. Mais عندي pourcentage يا إما نوسع la colonne donc parce que et nom de représentant. Donc nom de représentant, donc ما كتبانش représentant كامله. donc j'augmente la taille, double clic ici. alors يمكن لي نعطيهم نفس la largeur. donc نحاول بالتقريب، je glisse à droite comme ça. et même chose بالنسبه la colonne ديال total. وما نساوش لا كولون ديال لي نون دي ريبريزونطون. اي فوالا. دونك نحاولوا نحسبوا لا سوم توتال فيرتيكالمون اي اوريزونتالمون. فيرتيكالمون ديال شاك تريمستر توتال ديال المبيعات ديال هاد لي ريبريزونطون. دونك جو سيليكسيون لي 4 كاز بلس لا كاز اللي غندير فيها التوتال، وغادي نمشي فيغ سوم اوتوماتيك. اي ميم شوز je sélectionne les 4 plus la case اللي غندير فيها la somme automatique. ou tout simplement غنسيليكسيوني هاد لا كاز اللي جا درنا فيها لا somme وغنقولوا دير نفس العمليه بالنسبه لي زوطر. هنا غادي يعطينا اون somme، هنا اون somme، هنا مازال ما عنديش لا somme في هاد لا كاز التاليه غادي يعطينا زيرو. مي اون فوا غندير لا somme ديال لي لين، دونك جو سيليكسيون هاد لي كاز بلس سات كاز اي جو كليك سور somme. لاحظوا عندي هنا 20600. دونك هادو الاخرين مازال خاويين. دونك لا سوم ديال هاد لا كولون سي 20600. مي lorsque je clique ici et je reproduis la mise en forme، دونك غادي يعطينا التوتال هو 76600. سي لا سوم ديال هاد لي فالور. وباش نحسبوا لي بورسونتاج كنعرفوا ديما لي بورسونتاج عندي الا كان عندي جوج اشخاص او لا ثلاثه او لا واحد العدد. دونك خصنا بعدا نشوف لا سوم ديالهم كامل. دونك السوم جينيرال هو هذا، هو 76700. et la somme de chaque représentant
دونك ديال لاني، باسكو هنا تريمستر 1 2 3. دونك كل واحد عنده، عندي بالنسبه لمحمد 20600، احمد 16800، وحنا غاديين حتى للطويل. اذا باش نحسبوا لي بورسونتاج، توجور جو كليك سور لا زون فين بغيت ندير لو بورسونتاج et je tape est égal et je clique sur total par exemple ديال محمد لان غادي نحسبوا ديال محمد ici et je clique sur diviser القسمه et je clique sur total général هي 76700 et ok اونتري. دونك هذا هو البورسونتاج، غادي نرجعوه هذا اون فراكسيون مي غادي نرجعوه اون بورسونتاج ابخي. دو ميم est égal la somme ديال احمد divisé par total général. Entrée. Même chose est égal la somme de Hassan divisé par total général. Et dernièrement est égal la somme de Monsieur Touel divisé par sur total général. Alors, je vais en pourcentage. Je sélectionne les 4 cellules pour aller vers pourcentage. Et il me dit deux valeurs après la virgule. ممكن يكون عندي لي بورسونتاج بيان سور اون ديسيمال. دونك عندي هنا 26.86. الوغ باش نعرف بانني هاد لو بورسونتاج اللي حسبت صحيح، دونك خص يكون عندي لا سوم ديال هاد لي بورسونتاج اي ايكال 100%. نحاولوا نتاكدوا. جو سيليكسيون لي 4 كاز اي لا كاز فين غندير لا سوم ديال لي بورسونتاج اي جو كليك سور سوم، غادي نلقى 100,00%. Ça veut dire le travail que j'ai réalisé est bien juste. Donc j'annule la dernière opération. Donc voilà. بالنسبة للمبيعات فلاني، أكبر مبيعات هو ديال حسن، كيجي موراه محمد، موراه أحمد، et après طويل. ويمكن لي نروبريزونتي هاد لو ترافاي سو فورم ديال اون كورب أو لا سو فورم دي سيكتور. دونك جو سيليكسيون la plage qui contient les noms des représentants et pourcentages et غادي نمشي vers insertion graphique et je clique sur cet bouton وغادي نختار le graphe que je désire. مثلا les secteurs ونختاروا اللي هو secteur sur le plan et je clique sur OK وغادي يعطينا واحد الشيما تقريبي ديال هاد المبيعات او لا بيان سور لي بورسونتاج ديال المبيعات دو شاك ريبريزونطون. بغينا نبينوهم سو فورم ديال كورب، سو ني با لا بين ديفاسي هاد ليماج او هاد لا كورب. غنجي لهنايات بوطون دروا اي جو شوازي موديفي لو ستيل دو غرافيك ويمكن لي نرجعو سو فورم ديال كورب ونقول اوكي وغادي نلقى لا كورب كتبين لي مزيان. دونك عندي هنا لا فالور 26.86، عندي هنا 21 واكبر نسبه كما قلنا ديال مسيو حسن 30.64 واصغر نسبه هي ديال الطويل افيك 20.60. والى الحلقه او الدرس القادم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.